بسم الله الرحمن الرحيم وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وينجي الله الذين اتقوا بمفازاتهم. الله ما شاء الله. لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. الله الله الله. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. ما شاء الله. سبحانك يا رب. له مقاليد السماوات والأرض. ما شاء الله. والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. يا سلام، سلمني يا رب. له مقاليد السماوات والأرض. الله. والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. نعم يا سلام. جميل. اللهم زيدك. عليك. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. الله. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك. نعم. اللهم صل وسلم على سيدنا النبي. صلوا عليه.
لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. الله. لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. صلوا على النبي. اللهم صل وسلم على سيدنا النبي. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. نعم. اللهم اجعلنا من عبادك الشاكرين. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة. الله. والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى. سبحانك يا رب. الله. اللهم زيدك. سبحانه وتعالى عما يشركون. جميل ما شاء الله. الله. سبحانه وتعالى عما يشركون. الله. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. تكبير. ما شاء الله. سبحانك يا رب. نعم. ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. ما شاء الله. جميل. اللهم زيدك. عليك. ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وجيء بالنبيين
بالحق وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. الله يا سلام، سلمنا يا رب. الله الله. نعم نعم، زدنا. ووفيت كل نفس بما عملت وهو أعلم بما يفعلون. بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا. الله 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 الله. بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. نعم الله الله الله. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. الله الله. اذكر الله. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. نعم ممتاز مميز ما شاء الله. يفتح عليك. اللهم زيدك. نعم نعم جميل. بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدريك ما القارعة. يا سلام. الله الله. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث الله الله الله. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. يا سلام. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. الله الله. وأما من خفت
خفت موازينه فأمه هاوية وما أدريك ما هي نار حامية صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله.